ما دام تصورون شباب كلكم علي. سلامي للاهل، والدتي، ابني، مرتي، في امان الله، اشوفكم بخير، مع السلامة. مصطفى حبيبي ومونتاج، اريد تمنتج شيء حلو. رثاء، انا احبك هواية، okay؟ لا تسوين شيء، ماشي؟ ضوج اذا سويت شيء؟ عادي؟ ما تقول شيء. عادي؟ ما تقول شيء؟ يلا. بس اركض. بس ما راح تصعد، ما راح تطير، ها؟ ها؟ تركض ولا لا ثابتة؟ لا تقول ولا. على شمس الأصيل أصحى، وعلى وجه العشق الأسمر أعاي.